فاتين، شنو هي القصة ديالك مع هذه الاغنيه؟ عاود لي. قصة طويلة في الحق، غادي نختصرها. طبعا خصك تختصريها، تفضلي. اييه، ايامات الدراسة ديالي في الكليه. في الكليه. تعرفت على واحد الانسان، تعرفنا تعارف، يعني يعرف العائله، يعرفني انا، على اننا غادي نتزوجوا. زعما حتى نكمل زعما المسار الدراسي ديالي ونوجدوا راسنا. Alors تعرفتوا المعرفة ديال المعقول. ديال المعقول. ديال المعقول. انا بنت عائلة محافظه، زعما ماشي من داك النوع اللي راني نبقى نخرج في الزناقي ولا هذا. غير التعارف يعني اساسه الاحترام. طولنا المده، انا الخطا اللي درت انني طولنا المده. شحال طولتوا المده؟ شحال كانت المدة اللي ندمتي عليها؟ شحال؟ 8 سنين. هذا هو الندم الشديد اللي باقي كنعاتب فيه. ضيعتي معاه 8 سنين من الحياة ديالك. 8 سنين. كملي. 8 سنين بالمشقه ديالها وبكل شيء. ومع العلم انني ذاك الوقت كان يعني خصني نركز في قرايتي في هذا، ولكن تكونسونطريتي على حاجة اخرى. واخا هاد 8 سنين اللي ضيعتيها مع هاد السيد في الحياة ديالك، شنو كانت النتيجة ديالها؟ كانت النتيجة ديالها في الاخير انه عائلته اختاروا ليه بنت وحده اخرى وجابوها ليه، وانا ديك هي الصدمة الكبيرة ديالي. بلاتي ضيعتي معاه 8 سنين وانت معاه قبل الزواج. Finalement شكون اللي اختار له الزوجة؟ الام، الوالدين ديالو، الام ديالو بالخصوص هي اللي اختارت ليه من العائلة، جابتها لي من شي باديه وصافي وزوجوه. وانايا كنسمع يعني العرس هذا، حيت هو كان قريب لنا. كيفاش توصلتك؟ واش هو اللي قال لك راه بنت الناس بسلامه راه ماما دبرات ليا على عروسه؟ انا غير بحكم ان حنا متقاربين في الدروبه، يعني عرفت من البنات انه صافي راه تزوج وهذا. من بعد كيتصل باش يبرر ليا وكيقول انه لا راه ما كان، يعني هو ما عرفش راسو شنو وقع ليه وهادي وانه صافي هادي راه ماشي غادي يحاول يطلق وهذا. صافي انا في ديك اللحظة قلت لي ولد الناس صافي انا طويتها الصفحة من حياتي صافي. 8 سنين، 8 سنين فاتين، 8 سنين. هذيك المدة عرفتي شنو هي 8 سنين؟ ومرات، ولدرجه ان وصلت للطبيب من بعدها بقى عندي مشكل بحال ضيق التنفس، مرة تجيني هذه الحالة. دابا السؤال انا فاتين، خلينا من الحالة النفسية ديالكم، من les dégâts اللي غيجيوك من بعد، parce que راه c'est normal. 8 سنين، 8 سنين اختي، 8 سنين راه c'est pas facile. 8 سنين وانا معاك اصاحبي، 8 سنين وانا ما كنعش، 8 سنين وكنفكر فيك اكثر من اللي كنفكر انا في راسي. 8 سنين واو. انا غادي نولدو وليدات وهادي، و8 سنين وحنا يعني نقولوا حياتنا كي غادي تكون، كيفاش دارنا غادي تكون، حتى تصدمت في الاخر. تصدمتي في الاخر. اييه. انا سول المستمعين، 8 سنين مستمعينا، 8 سنين، 8 سنين انا بالنسبة لي 8 سنين راه ما كيجمع غير الفم. 8 سنين بالنسبة لكم نتوما، 8 سنين او اي مده، تا عامين، تا 3 سنين، تا 4 سنين، تا 5 سنين، 8 سنين. واش كتشوفوا انه الغلط ديال فاتين اللي بقات مع هاد السيد 8 سنين، ولا الغلط داك السيد اللي ما قدرش هاد 8 سنين اللي دوزات مع فاتين؟ و finalement مشى ماماه اللي زوجته، قال لك زوجته بالسيف، زوجته بالسيف. ديال من الغلط في هاد l'histoire؟ ديال من الغلط؟ ارجوكم قولوا لي. حنا عارفين ان الغلط ديال فاتين، ولكن 8 سنين انا ما عرفتش 8 سنين ديال من الغلط. انا بالنسبة لي الغلط ديال فاتين، صبر معاك انا 8 سنين، ما est logique. 8 سنين، 8 سنين من حياتي، من 8 سنين ديال الوقت. فاتين. اخي حمزة، الغلط ديالي انا، حيت في ديك الفترة كنت انا بحال شي غيبوبة، غير ما كنتش كنشوف السنوات قدامي انها كتضيع مني. انا الغلطانه في هذا الشيء كامل. واخا من بعد الحياة الجامعية ديالك والدراسة ديالك الجامعيه، تخرجتي استاذه. تخرجت وكملت المسيرة ديالي وحاولت نوقف، ماشي حيت الناس الاغلب كيشوفوك باغي غير تكون غير طايحه، وحاولت نوقف وشديت الصحة ديالي وقاومت وخدمت الحمد لله. الحمد لله. ومن بعدها تعرفت على واحد الانسان غير صدفه. يا سلام. اييه. صدفه. اللي حياتي صدفه. تا هو شي عام ولا عامين ولا ما كاينش، النهار الاول يموت المش. واحد ال formation تلاقينا. فاتين. نعم. واش هو تا هو واحد العام ولا العامين ولا النهار الاول مات المش؟ لا لا لا، انا حيت من التجربة اللي والله ما تعاود عليا بالله. الاول عطيته الرقم ديالي، تواصلنا، قلت له ولد الناس بغيت المعقول، اجي لدارنا عند خوتي والوالده، حيت كان الوالد توفي ليا حتى هو في ديك الفتره، كانت حملات عليا. وفي حتى هو ولد الناس ما باغي، قال لي انا ما بغيتش نضيع وقتي، صافي عجبتيني وبغيتك للزواج. قلت ليه مرحبا. صافي جا، ما كاملاش شهر درنا العقد ديالنا، تزوجنا، ربي سهل، من العام الاول حملت الدنيا. يا سلام. معانا فرحانه. يا سلام. سمعتها كتغني، سمعتها هي كتغني معنا. اييه، نسيت كلشي الحمد لله.